السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ ياك لاباس؟ ياك بخير؟ كنشكر الناس قدام وكنشكر الناس جداد، ومرحبا بكم وسهلا. واللي دخل يدير لايك واشتراك ويفعل القناه. ونبداو اليوم معكم برج العقرب. نساعدو الفيديو على النشر. نبداو بسم الله. كيبان لك عندك هنايا الحب، ولكن ما عندكمش تضحيات، والطرف الثاني ديالك ما عرفتوش كل فيكم غادي هو الاول يتكلم ويقول يبادر انه يبغيك ولا كتبغيه. عندكم واحد الرفض في المجتمع ديالكم. راه لو كنت هاد قبل هاد الفيديو كنت قلتها لك، كتعامل مع شي حد عنده مشاكل، ولا شي حد يهمو في المجتمع ديالو الفلوس والماديات. نتوما كل واحد كيخدم على راسو وما كتفكرش في العاطفه. كتبغوا بعضياتكم، ولكن ما كتعترفوش لبعضياتكم. كتعامل مع هاد الشخص اللي معاك مع برج مالي. شكون غيقول الاول؟ شكون غيتكلم الاول؟ حتى هو ما كيحاني اللي بادر. ولكن واخا تقلبوا على الماديات ان شاء الله غادي تنجحوا في الهدف ديالكم. البعض من اما انت غادي تساعدو ولا هو غيساعدك ان شاء الله، وغادي داكشي باش غتقرب العلاقه ديالكم. كاين شي طرف تاني هو كيبغيك، ولكن كاين واحد الطرف انه داير على حسابك المشاكل، واخا ما كيبادر داير المشاكل مع الطرف الثاني. وعندك واحد الامر ان شاء الله غادي تقضى. عندك واحد الطلب غادي يتقضى لك، ولا واحد الحاجه غادي تقضى لك ان شاء الله. كانت مرفوضه، ولكن ولا محاكم ولا شي حاجه ان شاء الله غادي تقضى لك بخير وعلى خير. كاينه شي حاجه ما كانت موقفه، اما شي حاجه كانت موقفه ما كتنباعش، بحال ما بغاتش تنباع، ما بغاتش. اما شي بنت ما كيخطبها حد، اما شي بيت ولا شي حاجه بحال بغيت تبيعها وما بغاش تباع، ولا بعدا شي حاجه اللي واقفه ما بغاتش ولكن ان شاء الله غيمشي فيها الامر. عندك واحد شي حاجه بغيتها كتمنى انك ديرها بالزربه تقضيها، ولكن غادي تشد اوراق ولا غتشد شي حاجه ان شاء الله. غادي تنقل من غادي تنتقل من مكان لمكان، اما صرف ولا شي شهاده ولا شي حاجه. كاينين شي وحدين كيحالوا برج العقرب انه يفشل، ولكن ان شاء الله ما غاديش تفشل بامر الله. هما بغاو غير فين تيشمتو فيك وفين تيضحكوا فيك، ولكن ان شاء الله غادي النهار اللي غتفرح انت غادي تشوفها في عينيهم. كاين اللي كيقول انه مغرور، انك متكبر، ولكن ما انت مستواك وانه مستوى كتنافس وكتعرف علاش كتنافس الانسان. برج العقرب انت واحد البرج انك واحد الانسان غامض، ولكن الحاجه اللي كتبغيها هي اللي كتولي غامضه عليها. ولكن الحاجه اللي كتبغيها خاصك تطلبها، واخا تيرفضها لك الانسان خاصك تطلب اي حاجه انت متمنيها. انت ما كتكلمش بزاف، بحال كيسمعوك ما كيشوفوكش، ما كتكلمش، ما هذا كلامك قليل، كيقولوا انك واحد الانسان متكبر. انت واحد الانسان ما كتفكرش في راسك بزاف، ولكن خاصك توازن امورك وتفكر في راسك مزيان، وتفرح لراسك بزاف. خاصك تسعد نفسك قبل تسعد الناس. ما عندك الثق في الناس اللي حواليك، ساعد نفسك هو الاول. تعامل مع شي حد كيبغي الفلوس بزاف. نتايا كيكون كاين شي حد ضاير بك، انه كتحسو انه كيبين انه اعلى منك، ولكن انت ان شاء الله اللي غتكون اعلى منه شأنا ومالا.
مكتبغيش شي حد لي مكتبغيش شي واحد يتكبر عليك، وإلا تكبر عليك شي حد كدير أن الهدف ديالك بين عينيك وكتعود نتا أحسن منو. نتوما واحد الجوج غادي إن شاء الله غادي تلاقاو في العاطفة وغادي تصل بينكم وغادي تتفقوا إن شاء الله. المتزوجين صحاب برج العقرب نتوما ملاقينش راحة وما متفاهمينش بعضياتكم، قلتها لكم في الفيديو الفايت، كاينة العشرة وكاين كلشي ولكن الحب مكاينش، بحال مكاينش تفاهم، بحال كاين الملل، بحال كاين بنادم خاصو يتكلم ويشوف النقص فين كاين. غتدخل شي بلاصة اللي فيها واحد الإنسان كتبغيه ولا قريبين من بعضياتكم، غادي تتلاقاو في مناسبة ولا حفلة ولا شي حاجة، هاد الإنسان أنكم كتبغيه هاد الشخص وغادي تكون بينكم كلام. كاين واحد الطرف الثالث ما باغيش يتلاقاو، ولكن ميقدش القدر يوقف بعضياتكم. إن شاء الله غادي تحسن عندكم العاطفة والبعض منكم غادي تحسن العاطفة، وغادي يشي بعض منكم ما متكلمينش، ولكن إن شاء الله غادي يكون الزواج شي وحدين منكم، بعض منكم عنده يحقق واحد الرغبة، شي حد وكاين منكم شي حد قريب منو، شي حد كتحب لشي حد الخير، عندك واحد النقلة من مكان لمكان، شي حد قريب منك حتى هو عنده نقلة، ولا شي حد خوك ولا شي حد حبيبك ولا شي حد غينتقل من مكان لمكان، وعندكم فرحة إن شاء الله، غتفرح لراسك وغتفرح لغيرك. وبهذا الشي كنوثقو، كنشكر الناس القدام وكنشكر الناس الجداد، ومرحبا بكم وسهلا.